مرحبا، شلونكم؟ يا رب كلكم بخير، صحة وعافية وسلامة. أحلام دائما عندي موجودة، بس الحمد لله هسه بدأت تتحقق واحدة ورا الأخرى. واحدة من أحلامي أن يكون عندي برنامج خاص المطبخي، وهو برنامج مطبخ عائشة. والحلم الثاني أن يكون عندي براند خاص بي مال بهارات، والحمد لله بديت أشتغل بيه وقريبا راح ينزل لكم. أما الشغلة الثالثة اللي أحب أشكركم عليها وهي درع اليوتيوب اللي وصلني. طبعا هذا كله بجهودكم ودعمكم وتشجيعكم، وأنا دائما أقول لكم أنتم نعمة من رب العالمين لي، لأن أنا بديت صفر بوجودكم. أنتم صعدتوني بتعليقاتكم بمسجاتكم بكلماتكم الحلوة. انتظروني قريبا بأول حلقة من برنامج مطبخ عائشة بالعراق، وبنفس الوقت انتظروا قريبا منتج بهاراتي اللي حيوصلكم لكل بيت من نكهة بيتي، وحتشوفون النكهة مال مطبخي. ونسيت أقول لكم شغلة، هذا الدرع مالتكم بس بقوه يمي شوية. شكرا لكم.